السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الثاني ديال سلسله الفيديوهات اللي هضرت لكم عليهم. هضرنا على الفيديو الفايت على انفو اندستري الكتريك. هاد المره معايا ثلاثه كلهم من فيليير جيني بروسيدي انرجي اي انفيرونمون، مي كلهم كل واحد فين مشى خدام وشنو دار من بعد. غادي نفهموا على شنو هي جيني بروسيدي وغنشوفوا فاش خدامين دابا. دونك شكون فيكم يقدر يشرح لنا شنو هي جيني بروسيدي؟ هاد لا فيليير كتجمع 3 دومين، كتجمع البروسيدي، لينيرجي والانفيرونمون. بور البروسيدي هو لا فابريكاسيون، كيفاش كنديروا لا فابريكاسيون دان برودوي، يعني من لا ماتيير بروميير لا ماتيير فينال ديالو. دونك باغ اكزومبل كيفاش كنصنعوا السيمون ولا الفوسفات. دونك في ديك لا فيليير قرينا لي زوبيراسيون اونيتير اللي كيسمح لنا اننا نفابريكيو داك لو برودوي، فوالا، ولا لي زوبيراسيون اندستريال. Et après, pour l'énergie, on a tout ce qui est thermique, échangeurs, les machines transformatrices d'énergie. Après qu'il y ait les énergies renouvelables, l'hydraulique. C'est vraiment un domaine qui est très vaste. On fait des sous-domaines. Pour l'environnement, la filière, quand on a les matières qui sont liées à la chimie, surtout chimie des eaux. يعني كنقراو كيفاش كيدار التريتمون ديال لو usée, comment dimensionner la station d'épuration, كنقراو d'autres كنقراو de la microbiologie اللي حتى هي فيها تريتمون. ثاني كاين هنا ثاني تريتمون دو مانيير بيولوجيك. كنقراو ثاني les normes qui sont liées à l'environnement, ISO 14001. Donc c'est une filière les vastes, génie procédé énergie environnement, où les casse-bras كاملة من première année de cycle d'ingénieur حتى dernière année اللي كلشي كيقرا كلشي فيها، ولكن كل واحد كيختار انه يورينتي راسو واحد افيك لي ستاج. اكزاكتومون في لي ستاج ديالك كتورينتي راسك شنو باغي. باغ اكزومبل انا في ديك 3 زاني كتعجبني الانرجي بزاف. دونك في لي ستاج ديالي درتهم بيورمون انرجيتيك تيرميك. درت ستاج ديالي في سيمون دي ماروك، درتو في لو سي بي. ميم سي هاد لي مثلا هاد لي زوزين هادو بور لا برودكسيون مثلا ديال داك لو برودوي، ولكن ما درتش لو كوتي بروسيدي، يعني اورينتي راسي اكثر l'énergétique, la production, par exemple de l'énergie électrique, récupération de la chaleur, voilà. D'accord. Après, نتوما كاملين جيتو فرنسا تقراو، اما جيتو عن طريق دوبل ديبلوم اللي هي تتعاود دوبل ديبلوم انجينيور اللي تتعاود 4 اني هي 5 اني في فرنسا، ولا دوبل ديبلوم ماستر اللي تتعاود على 5 اني بحال ما درتهم اليوم. ايوب، نتوما بجوج مشيتو انسا دبلوم. حنا مشينا في نفس لا برومو. هو عند لا 4 اني، دونك دار دوبل ديبلوم انجينيور. انا كملت غير لا 5 اني، قريت لا 5 اني، قريت ان ماستر دو ريشيرش mécanique et risque industriel. C'était option énergie nucléaire, mais c'était plutôt orienté mécanique des matériaux. Du coup, déjà quand même, on a des notions. Déjà la 3e année et la 4e année, on a la science des matériaux, on a la résistance des matériaux. Du coup, on a déjà une base. Après, dès que le master, تخصصت تعمقت في هذا الدومين ديال لي ماتيريو. وفي لو ستاج ديجا نسيت ما قلت بلي هذا الماستر هذا سي ان ماستر دو ريشيرش اورينتي ريشيرش. في لو ستاج بي اف او كنت درت واحد لو ستاج ريشيرش على لابوراتوار دو ريشيرش، وتخصصت في لي ماتيريو زيلاستومير في الكاوتشو. Et après, كملت la thèse ديالي في نفس le domaine اللي هو الدومين ديال الماتيريو زيلاستومير. C'était ton choix? Oui, c'était mon choix. Déjà, حيت عرفت بلي داك لو ماستر سي ان ماستر ريشيرش اللي غادي يعطيني بلوس دوبورتونيتي انني نديكروشي واحد لا تيز. حيت اصلا انا من الاول تقريبا من الباك وانا كنقول غادي نكمل، غادي نقرا بلوس كو باك بلوس 5.
انا بغيت نقرا بزاف انا بغيت نقرا بزاف بغيت نكمل اون تيز دونك كانت عندي اون اوبورتونيتي ديال هاد لا دوبل ديبلوماسيون ودرت لو ماستر ريشيرش وكملت لا تيز دونك سيتي فريمون سكو جو فولي فير دوبي الديبي. انا كونتريرمون للاميمه ما كانش عندي واحد ليدي ديال لا ريشيرش. On avait les deux possibilités. Moi, je dis le master recherche ou le diplôme ingénieur. Elle préférait la recherche, elle a postulé pour le master de recherche, elle n'a jamais postulé le double diplôme ingénieur. Lui, ماشي بعيد على الدومين على شنو قراينا في المغرب ولكن ça permet de parfaire un peu quelques notions dans le domaine des génie de procédé ou ensuite gagner plus de compétences en tout ce qui est méthodologie. Donc c'était complémentaire à la formation اللي كانت عندي في انساغاليا. Après ça, خدمت في واحد خدام دابا في واحد الدومين اللي كومبين ان بو لي دو. شويه من الانساغاليا شويه من الانسا سونتر دابا. داكور. انت يا رحمه كيفاش جيتي فاطمه الزهراء كيفاش جيتي لفرنسا؟ Pour moi, en fait, أنا كنت باغا ندير l'énergie, باغا نكمل في l'énergie, donc la carrière ديالي كاملها باغا نديرها énergétique, purement énergétique. Du coup, pour le double diplomation, pour le master, c'était pas داكشي اللي بغيت أنا. Donc j'ai préféré أنني نخليه حتى ناخذ الدبلوم ديالي, par la suite نزيد en master 2 وندير spécialité énergétique. Vu que قلت لك la filière اللي كانت عندنا c'était procédé énergie environnement, قرينا بزاف. Donc درت un master 2 en énergie. داكور. فرنسا. وي. باش نشرح هذا البوان وي. ديال الدوبل ديبلوم ماشي هي حيت ما بغاتش هذا الدوبل ديبلوم دارت هي كانت باغا لينيرجي ديكو تسنات انها تدفع الام 2 Exactement. حيت علاش حيت لي دوبل ديبلوم سي با ان شوا ديال واحد ليتيديون ديال اي دوبل ديبلوم بغا ليكول كيكون عندها دي بارتناريا مع دي Exactement. ديكو بور هي سيتي با انتيريسون انها دير واحد دوبل ديبلوم في هذا الدومين اللي ما باغاش يعني تسنات حتى كملات 5 سنين ديالها شدات الدبلوم ديالها وديك الساعه انت طا لو شوا تدفع الام 2 اللي بغيتي. بيان سور ما خصكش انت كتختار بار لا سويت فاش كتاخذ الدبلوم ديالك انت كتدفع دوك لي ماستر ولا اللي بغيتي كتدفع لي كومبيس فرونس من كومبيس فرانس وانت اللي كتختار لي فيليير دونك لينيرجي سيتي تختار داكشي اللي تعجبك. وي كما اكزاكتومون. دوك الدبلوم كتبقى محصوره في دوك لي كونفونسيون ديال بيان سور فوالا ما تيكونش دي عندك بليزيور شوا. اكزاكتومون. داكور. ابخي نتوما قريتو وخدامين دابا كل واحد فاش خدام تقول لنا ايوب تشرح لنا الخدمه ديالك دابا بارابور داكشي اللي قريتي. انا باش نلخص لك نعطيك دابا اليوم فاش شنو الحوايج اللي كنستخدم من شنو قريت في المغرب وشنو قريت هنا. يعني هاد الدوبل ديبلوماسيون اللي درت يمكن انني نجمع بين واحد الموديل اللي قاري دي موديل اللي قاريهم في المغرب ودي موديل اللي قاريهم هنا في فرنسا. يعني البروفيل ديالي سيتي انتيريسون بور هذاك الريكروتور vu que j'ai les deux كنتي polyvalent. on peut dire ça polyvalent. Donc là aujourd'hui je travaille dans le domaine de la sûreté de fonctionnement dans le ferroviaire et plus précisément la climatisation pour les trains. Du coup, la climatisation, c'est une compétence que j'ai acquise dans le Maroc. Et ça veut dire, j'ai pas une notion de climatisation. Par contre, les méthodologies d'analyse des risques, je tenais. Du coup, quand il y a la double casquette, ce qui est technique de la climatisation, les équations, les détails des opérations, etc., la production du froid ou de la chaleur, et ce qui est méthodologie, comment faire une analyse des risques. D'accord, intéressant. Et Ahmed, pour toi, درتي ماستر درتي بي اف ديال فرنسا. وي جيت درت الام 2 درت ستاج ديالي سيتي ان ستاج في الفوتوفولتايك دونك في لي زينيرجي رونوفلابل اللي قالت لكم من قبيله. بار لا سويت بديت كنقلب على خدمه في تو سكي انرجيتيك انا سكي مانتيريس والانرجي فاش كنقولوا الانرجي راه سي تري تري فاست دونك في لا برودكسيون دو شالور في برودكسيون دينرجي الكتريك في بزاف. Par la suite, je travaille d'abord en tant qu'ingénieur commercial
l'exploitation et maintenance des installations de chauffage et production d'eau chaude sanitaire, ventilation et climatisation aussi. Donc, le traitement d'IALI, en fait, c'est développer le chiffre d'affaires de la boîte. Donc, c'est la prospection, donc les nouveaux clients, des contrats d'aide. En même temps, le suivi des projets LND. Voilà, donc je participe aussi à des appels d'offres. Donc, quand on préparer les dossiers pour participer à des appels d'offres. Donc, le domaine كيف ما قلنا قريتو في الانسا وسي قريتو في الماستر ديالي. باغ اكزومبل كيف ما لي موديول اللي قالت امي قبيله قالت ترانسفير دو شالور les échangeurs, climatisation aussi, le froid. Donc, c'est le métier. Donc, Mais الحالة ديال أميمة ديفيرونت تيرسالتي لا ريشيرش درتي ماستر ريشيرش ابخي درتي ستاج ديالك في لابو دو ريشيرش سيغ لي ماتيريال كاوتشو على سمر ابخي كملتي اون تيز درت اون تيز اكاديميك حيت كاينين دو تيب دو تيز كاين لو تيب تيز اكاديميك اللي دايره انا كتكون عندك اون بورس كتعطيها لك لا ريجيون ولا لابو ولا مي كتكون عندك اون بورس. Ou le deuxième type, les thèses chiffres. Les thèses chiffres, qu'est-ce qu'on une convention entre l'entreprise ou l'académique. Qu'est-ce qu'on a l'entreprise et en même temps une université ou un laboratoire académique. L'industrie qui compte شي مشكل وكيحلوا كيديروا une offre de test باش تجي تحل لهم داك المشكل اللي عندهم في نختتموا هذا الفيديو بشي نصيحة من عندكم للناس اللي بغاو يجيو فرنسا ولا اللي تيقراو ولا بون انا غادي نوجه النصيحه ديالي بلوتو لي ستوديون في الليسي اوكي هما اللي باغيين فريمون نصائح باسكو كيكونوا مخبقين ديك لا بيريود. كنصح الواحد انا ما يمكنش نيشان نقول ديروا لانجينيوري ولا ديروا لانسا ولا جيو لفرنسا باسكو ماشي بالضروره تجي لفرنسا ولا تمشي لكندا تمشي لامريكان سي با سا لو بوت. مي لو بوت ان بنادم خصو يحط واحد اوبجيكتيف ويخدم عليه كيف ما كانت لي كونديسيون باسكو ماشي كامله عطاتنا الوقت يعني راه كامله دي كونترات دي كونترات ولكن بنادم كيتقاتل باش انه يوصل داك لوبجيكتيف. دونك الناس اللي في الليسي بنادم يدير داكشي اللي بغا ويكمل فيه حتى يوصلوا. كان في الدومين ديال الانجينيوري كان في الميديسين كان في الكوميرس كان كيفاش ميم لا فاك راه فريمون بون افير. انا ديك البلان ديال لا فاك يعني خصو يحط اوبجيكتيف ديالو ويخدم عليه ماشي باغ اكزومبل يبقى في لافاك مثلا يبقى يدوب 3 سنين وهو في البروميير يقول البلاد ما عطاتناش. مي انا شوي كونتر هاد القضيه ديال البلاد ما عطاتناش باسكو ما كتقالش. بنادم خصو يخدم وخصو يتقاتل وماشي بالضروره يكون مهندس ولا شي با ولا يجي لفرنسا. حنايا هاد الفيديو ما كنديروش باش نقول للناس اجيو لفرنسا ولا هنا فين كاين المستقبل. كاين في المغرب راه كاين ما يدار كاين بلاد في المغرب اللي مقاتل وداير بلاصتو. دونك خص غير تخدموا وتحطوا واحد لوبجيكتيف وتبقاو مقاتلين عليه وراه غادي توصلوا كيف ما كان الحال. فوالا سلاسه. انا النصيحه اللي غادي نعطيها للناس اللي باغيين يجيو لفرنسا واللي خايفين من المصاريف كيقولوا فرنسا غاليه فرنسا هذا اللي ما عندوش او اللي خايف من هذه القضيه هذه خاصو يبوستولي لي فيل صغار كيكون الكرا رخيص كتكون الماكله رخيصه. بحال باغ اكزومبل حنا ملي جينا لبورش كان فريمون الكرا رخيص كانوا دي زيد في الماكله ايزوب كان واحد السوبر مارشي ديديال لي زيتيديون للناس الفقراء. كنا كنمشيو كتحط لا كارت اتيديون ديالك بانك اتيديون كتسجل عنده وكتاخذ لي ماكله ولا لي كورس بدي بري فريمون رخيص بزاف. ابخي بور الكرا كاينه لا كاف كتعاون لي زيتيديون كاينين دي بورس اللي يقدروا يتعطاو من المغرب اولا من فرنسا. فريمون كاين بنادم يقدر يخدم بحال ايوب كان خدام كان كيبقى مسكين ما كانش كلاس كان خدام بالليل في لاكوي ديال شي اوتيل في بورش وفي الصباح كيمشي كيقرا. يعني فريمون بنادم الا بغا فرنسا وبغا يخرج راه سي بوسيبل. ماشي الدار الناس كلها لاباس عليك حنا ماشي لاباس علينا ماشي الدار الناس كلها لاباس عليك باش تقول غادي ما نقدرش نمشي.
دونك في الميم سونس حلات اميمه ولا ما عندكش مثلا لي مويان كتسنى حتى تاخذ الدبلوم ديالك باش تمينيميزي زعما ليكو ما تسنى حتى الدبلوم ديالك في المغرب وجيت بوها ماستر باغ اكزومبل انا جيت نقول لك بالمينيموم دونك ديك 6 موا الاولى ديال القرايه ابخي راه 6 موا ديال الستاج سيتي ريمونيري دونك من ملي ساليت داك 6 موا ديال القرايه وليت اوتونوم انا وليت كنفينونسي على راسي من ستاج باغ سويت الشوماج درت لي باغ في الاول وسلكت راسي ديك 6 موا يقدر بنادم يتقاد يشوف كيفاش يديرها بنادم يخدم وباغي مع القرايه. النصيحه اللي نعطيها حتى لي زيتيديون اللي كاينين في لينسا ولا اي ايكول انجينيور ولا اي حاجه هو قرايه وتجيب النقاط مزيانه باش مثلا الا بغيتي مثلا باش تنجح مثلا انت كتعجبك واحد الدومين هذاك الامتحان راه ما تجي فيه والو كان امتحان صعيب كاش حاجه ولكن ما يخليكش تقول بالله هذاك الشيء ما غاديش تخدم فيه انت هو باش غادي تخدم جو بونس هو اللي تخدم فيه يعني ماشي انا الكليماتيزاسيون خدام فيها ما كانتش باغمي مليونات. شكرا بزاف جيني بروسيدي انرجيتي وانفيرونمون ان شاء الله حلقه جديده مع ناس اخرين مع فيديو اخرين ان شاء الله. شكرا بزاف.